مستويات قياسية يسجلها سعر صرف الدينار الجزائري مقابل الدولار واليورو وسط تراجع يصفه خبراء بغير المسبوق للدينار الجزائري مقابل العملات الأجنبية. الدينار الجزائري واجه في السنوات الأخيرة تراجع مستمر في القيمة، والأمر هنا يعود لضعف الثقة باستقرار الاقتصاد والقلق من الانخفاض المستمر. وللحفاظ على قيمة المدخرات يقوم الأفراد والشركات بتحويلها إلى دولار. السبب الثاني التمويل بالعجز، وهو طباعة البنك المركزي المزيد من النقود دون وجود رصيد إنتاجي، وهذا الشيء بيسبب زيادة كمية العملة الوطنية في السوق، يعني زيادة العرض، الأمر اللي بيسبب تراجع لقيمة العملة. الدينار ضعيف جدا، الدينار لا يشتري لي شيئا، تكلفة المعيشة مرتفعة بسبب الدينار ضعيف، تكلفة السفر باهظة لأن سعر صرف الدينار ضعيف، السلع الأجنبية غالية لأن الدينار ضعيف كذلك. بيسك الدينار الجزائري راه رايح لهذيك الطريق تاع 300 دينار مقابل 1 أورو، يعني غادي يولي 3 ملايين، باسكو دروك راه ما بين 2 ملايين و800 2 ملايين و850 ما بين البيع والشراء. سعر صرف الأورو سجل في السوق الموازية في الأيام القليلة الماضية ارتفاعا وصف بأنه ارتفاع تاريخي بعدما وصل 100 أورو، سعر 100 أورو أمام العملة الوطنية إلى 28 ألف دينار، تجاوز 28 ألف دينار. البعض يتساءل سوق العملات الموازية، البعض يسأل لماذا في هذا التوقيت ارتفع السعر إلى 28 ألف دينار، والكثير لا يجدون أجوبة. مثلا الدينار تاعك ولدي أو 28 يا خاوتي، ورقة تاع 100 أورو راهي رايحة لقريب 3 ملايين يا خاوتي. الدينار عبد المجيد تبون الواجهة تاع الاقتصاد تاعنا، الدينار يا سي عبد المجيد تبون قاعد ينهار والناس حايرين، كيفاه انت تقول بلي رانا لاباس والاقتصاد لاباس والدينار تاعك قاعد يطيح؟ ما عندناش حنا اقتصاد تاع لاشين ولا الجابون ولا ما نعرف شكون اللي نتحكموا في العمله ونديروها كيما نحبوا حنا عن بدنا، او بين واش قاعد يصرى في السوق الموازيه وبين الارقام في البنكه فرق كبير. مارشي باراليل داير حاله انهيار كيف